طبعا في هذا الفيديو سأتحدث عن مباراتنا القادمة أمام منتخب بوتان، مباراة اليمن وبوتان في التصفيات النهائية المؤهلة إلى كأس آسيا السعودية 2027. وبعدما حقق منتخب اليمن انتصارا في الجولة الرابعة على منتخب بروناي هنالك في الكويت ب9 أهداف مقابل لا شيء في نتيجة تاريخية للمنتخب اليمني في تلك المباراة، سيسعى جاهدا إلى أن يحقق انتصار على بوتان هنالك في بوتان. مباراة الإياب انتهت بالتعادل السلبي دون أهداف، والمباراة القادمة ستنطلق في يوم الثلاثاء الموافق 18 من شهر 11 2025 في تمام الساعة 12 ظهرا بتوقيت اليمن والثالثة عصرا بتوقيت بوتان. مباراة اليمن وبوتان في الجولة الخامسة من التصفيات المؤهلة إلى كأس آسيا. أذكركم في ترتيب المجموعة الثانية بعد انتهاء الجولة الرابعة: لبنان في الصدارة برصيد 10 نقاط، سجل 11 هدف ولم يستقبل أي هدف، ومنتخب اليمن في المركز الثاني برصيد 8 نقاط، أيضا سجل 11 هدف ولم يستقبل أي هدف، وبروناي في المركز الثالث برصيد 3 نقاط، وبوتان في المركز الأخير بنقطة واحدة. أحدثكم فقط عن نتائج مباريات الجولة الرابعة: اليمن يحقق انتصار على بروناي ب9 أهداف مقابل لا شيء، ولبنان تحقق انتصار على بوتان ب4 أهداف مقابل لا شيء. إذا بالتوفيق للمنتخب اليمني في المباراة القادمة أمام منتخب بوتان في التصفيات النهائية المؤهلة إلى كأس آسيا السعودية 2027. فاكتبوا توقعاتكم حول نتيجة هذه المباراة في التعليقات. ووصلنا إلى ختام هذا الفيديو، لا تبخلوا على هذا الفيديو باللايك والاشتراك في القناة فضلا وليس أمرا.